الوضعية تاعي مانيش راضي بها، puisque جيت انا l'USMA هنايا باش d'après ما les années اللي درتهم، les bonnes saisons اللي درتهم في شلف، جيت هنا باش نزيد نطور المستوى. جيت عند الناس تاع football هنايا باش au moins نزيد نروح l'équipe nationale. الحمد لله رحت l'équipe nationale. دروك مانيش فاهم، مانيش نلعب aller كامل وانا نلعب فيه، mais ال retour même pas مانيش تكونفوكا، sais pas pourquoi، ما على باليش. toute façon الوضعية تاعي ماهيش عجبتني. المدرب ما عندي ما نقول له، انا professionnel نجي entraîner وعنده ال choix تاعو. انا toute façon راني نخدم، ووقت ما احتاجني هنا je suis professionnel.